مرحبا، أنا الرفيق، كيف حالكم؟ موضوع اليوم هو الفرق بين كوري والعربي. ليس الفرق بشكل، بل الفرق بالشخصية. إنها وجهة نظري أنا فقط، لذلك إذا كانت هناك الخطأ اكتب التعليقات من فضلك. هيا بنا. العربي والكوري تماما مختلفان. عندما يغضب الكوري لا يعبر مشاعره مباشرة. بالطبع ممكن انكشف الغضب عبر الوجه، لكن يحاول الكلام المهذب والهادي، مثل إنها رسالة: أنا غضبان الآن لكن أحاول الصبر. لكن بالنسبة للعربي يعبر عن المشاعر مباشرة بصوت عالي. عندما كنت طالبا في الدول العربية كنت آكل الوجبة في الكافيتيريا. فجأة سمعت صوتا كبير. قام المدير والطالب بالمشادة الكلامية حول تذكرة الطعام. كانت المشادة الكلامية مثل: التذكرة هي تذكرة أمس غير اليوم، انتهى التاريخ. مثل ذلك الوقت أنا فكرت بالرأي الكوري أن هل التذكرة مهمة حتى إلى المشادة الشديدة مثل هكذا. 5 minutes later. بعد 5 دقائق عندما أخرج الكافيتيريا بعد الأكل شاهدت أن المدير والطالب يضحكان يمزحان معا. كانت الصدمة ثقافية شديدة. العربي يحل مشكلة المشاعر بسرعة جدا. في المقابل عندما يقوم الكوري بالمشادة الكلامية الشديدة، يعني أن القضية خطيرة جدا، وأحيانا بعد المشادة تنقطع العلاقة الشخصية. لا يتم حل القضية بسرعة مثل العربي. أعتقد أن تعبير المشاعر المباشر هو طريقة جيدة عند الغضب. الكوريون لا يعبرون عن الغضب مباشرة، لذلك القضية تستمر طويلا ولا يتم حلها. إنه أيضا مختلف من كوريا تماما. عندما كوري يقابل الشخص لأول مرة يستغرق الوقت الطويل ليتعرف معا. بعبارة أخرى، من الصعب أن يتقرب بسرعة. نعم، لأنه لا أعرف مع الذي يحبه ومع الذي لا يحبه، ولا أعرف إنه شخص مناسب لي أو نعم لا أحبه. يفكر الكوري كثيرا حول الآخرين قبل صداقة. لكن في العالم العربي منذ البداية أصبح أخوه على الفور، أصبح عائلته فور اللقاء. طبعا أذهب إلى بيته مباشرة لأننا عائلة، وأقابل أسرته ونأكل الطعام. نعم، فقط ساعتين منذ اللقاء الأول. في كوريا الشخص الذي يدعوك إلى بيته بعد ساعتين من اللقاء الأول هو ربما سارق أو قاتل. بالطبع بعض الكوريين يتقارب مع الآخرين بسرعة أيضا، لكن أظن أنهم غير أسرع من العرب. بفضل هذه الشخصية العربية عندي 576 أخي من مصر، و365 من المغرب، والإخوان السعوديين 402. عندما أقابل العربي أشعر بأنني أرجع إلى الطفولة. في الطفولة يتقارب مع الآخرين بسرعة جدا. في الواقع إنه اختلاف الثقافات والعادات، ليس الشخصية، لكنه تماما مختلف من كوريا. أولا، مستوى الطعام الحلو، الحلويات. طبعا الكوري يحب طعام الحلو أيضا، لكن مستوى الطعام الحلو العربي قوي جدا. يمكن أن أقتل الصديق الكوري بالبقلاوة. ثانيا، الطعام الحار، إنه شيء يفخره الكوري. إذا كنت آكل الطعام سبايسي في المطعم بالدول العربية صراحة لا أشعر بالحار أبدا أبدا، حقا أبدا. إنه ليس مبالغة. أعتقد أن الطعام للأطفال الكوري. ثالثا، الخضروات. كوري يأكل الخضروات كثيرا كل يوم، لكن لم أقابل كثير من العرب الذين يحبون الخضروات. حاليا يزداد عددهم بسبب الصحة والحمية، لكن حتى الآن عددهم غير كثير في رأيي.
إضافيا الفرق بين الكوري والعربي عندما تذهب المجموعة إلى المطعم يقول العربي المواد الغذائية التي لا يحبها: لا أستطيع أكل الفلفل، لا أحب سمك، أنا لا أريد اللحم بدون شريمب، أنا أكره طماطم. في المطعم لا يوجد الطعام لكلهم أبدا. بالنسبة للكوريين عادة لا يأكلون، عادة الكوري يشارك الطعام معا، لذلك يأكل كلها حتى المواد التي لا يحبها، لأنه لا يريد الإزعاج في طلب الطعام بسبب تفضيله الذاتي. صراحة لا أحب الجبنة، لكن آكلها أحيانا عندما أذهب للمطعم مع الناس.